الكولاب ده حرفيا عباره عن بنطلون جينز متفصل على شكل سنيكر. بس الحوار هنا ان هم شالوا طبقه الاليفنت برنت اللي مشهوره في الجوردن 3 واستبدلوها بقماش الدينام التقيل. حتى الريد تاب الصغيره بتاعت ليفايز هتلاقيها مطرزه على جنب الشوز بنفس الطريقه. بس قبل ما نخش في الانبوكسنج الفشيخ على السريع، تعالى نعرف تاريخ ليفايز وجوردن براند، لانه دول اكبر براندات في امريكا. اول اصدار نزل كان 2008 جوردن 1 ميد للاسف، تاني واحد 2012 وهو دانك اس بي، تالت واحد هو 2018 وكان جوردن 4. بعد كده مع نايكي 2025 نزلوا الاير ماكس 95، عملت على واحد منهم ريفيو، هتلاقي الفيديو في الديسكريبشن. بس في 2026 نزل الجوردن 3 ليفايس باك، نزل 3 والرابع نزل فقط في محل ليفايس في امريكا علشان كان ليميتد وهو اعلاهم قيمه في السوق، وانا شايف ان هو افضل واحد فيهم. اللي ضرب اسعارهم هو الاندياجو، ما تقلقش هقولك السعر كام بعد التخفيض في اخر الفيديو. بس تخيل تروح تشتري كوتشي ليميتد من ليفايز وجوردن براند بالاف الجنيهات وتفتح العلبه في المحل تلاقيه معفن. والله زي ما بقول لك كده معفن. ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ الحوار هنا ان نايكي لغت البيع فجأة على كل الابليكيشن وسحبت كل السنيكر في كل المحلات التانية. السبب ان الجينز الازرق الخام شرب رطوبة وهو في السفن في البحر، فالسنيكر عفنت وهي جوه كراتينها، وطبعا الاصدار ده اتوقف. سيبك بقى من كل الحوارات دي وتعالى نخش في الانبوكسنج ونشوف الديتيلز بتاع السنيكرز، بعد كده نحط اوتفيت حلو عليه عشان نشوف شكله عامل ازاي. مبدئيا بعد استخدام الوايت سيمنت لمده 3 سنين اقدر اقول لك ان الجوردن 3 هو اكتر جوردن مريح في الريترو كلهم، وده اللي خلاني اصلا ان انا اجيب الجوردن 3 ليفايز. بس انا كنت نفسي اجيب البلاك سيمنت وكنت عايز اجيبه بعد ده يبقى معايا الوايت سيمنت والبلاك سيمنت، بس ما بصيت على الليفايز قلت هو شبه اصلا البلاك سيمنت، فانا ما اجيب حاجه كولاب احسن وبسعر كويس جدا. نبدا باول حاجه البوكس. طبعا ده البوكس بتاع الوايت سيمنت ري ايماجين، الجامب مان لوجو كبيره جدا في النص، السيمنت موجود هنا تحت، بس في الليفايز بوكس مفيش الكلام ده، هو كلها لونها ازرق. بس طبعا تقدر تشوف برضو السيمنت موجود في الليفايز بوكس، وطبعا الليفايز لوجو موجود في الجنب هنا. تعال بقى نخش نفتح الصندوق. ده الجوردن 3 ليفايز يا جدعان، انا اكسايتد جدا، عايز اجربه جدا واشوف على الاوتفيت هيبقى شكله عامل ازاي. انا عارف ان هو هيبقى شكله جامد لانه اللون ده حلو جدا. بالابر كله هيكون جلد، والجلد كويس جدا زي ما انت شايف، بيكرمش معاك وباين ريحته، يعني انا شامم ريحه الجينيوان ليذر دلوقتي، الليذر جامد جدا. اما بالنسبه للدينم فهو الدينم مش موجود في الشوز كله زي الاندياجو، جاي بس من تحت هنا هتلاقي ان هو جاي باللون الاسود وجاي باللون شويه الرصاصي من فوق، ومن هنا اللي هو نفس شكل الاليفنت برنت، بس هي مش عشوائيه يا جدعان خالص، لان الفكره بتاعتها جامده جدا. عارف انت البناطيل السوداء اللي بتكون لونها شويه مش اسود، بس لما تقلبها من الظهر بتبقى نفس اللون الجراي اللي هو الاليفنت برنت، شكلها جامد جدا. عموما هو جاي كمان برباطين، جاي بالرباط الاحمر، اما جاي معاه الرباط السيل كلر، وعجبني جدا ان هو مش ابيض، سيل اللي هو هيماتش جدا مع السيل هنا. لو خدت بالك في الميدسول هتلاقي ان الميدسول جاي هنا بالكريم او السيل كلر، بس من قدام هتلاقيه جاي باللون الابيض. يعني انت لو تلاحظ الفرق الاتنين مختلفين شويه. التاتش ده غريب على فكره، اول مره اشوفه، دايما بيكون كل لون واحد، بس انا هتعود عليها مع الوقت. الاوتسول بتاع الجوردن 3 العادي. بالنسبه للاريونت اللي جوه دايما بيكون ليها لون في الكلاب، بس هنا سايبينها نفس لون السيل بتاع الميدسول. طبعا هم بيغيروها طبعا. اوكي هنا الجوردن جامب مان لوجو باللون الاحمر. على فكره انا مش عارف في الرباط الاحمر هيبقى جامد او لا، بس ممكن علشان ده موجود فممكن تماتش. وكمان الليفايس تاب دي في الفرده الثانيه، اما في الفرده الثانيه هتلاقي الليفايس تاج موجود في الفرده اليمين. ولو انت خدت بالك برضو دي كمان مش عشوائيه، لان لو بصيت على بنطلون بتاع الليفايس هتلاقي من الجيب اللي ورا تلاقي في الفرده اليمين هتلاقي الليفايس تاج، وفي نفس الوقت هتلاقي الليذر باوتش اللي بتبقى موجوده اللي بتربط عليها الحزام بتبقى موجوده برضو في الفرده اليمين. فلو خدت بالك هنا دي مش برضو عاديه، يعني من هنا هتلاقي النايكي اير ومن تحت هتلاقي ليفايس اللي هي بتبقى نفس اللي موجوده في البنطلون بالظبط. الناحيه الثانيه هتلاقي نايكي اير وهتلاقي الليفايز من فوق. فكره هايله جدا وعجبني الديتيلز جدا، لان الطبيعي جدا بيجي افريج خالص. هي فين اوريها لكم؟ ده بيبقى جايه في الريترو العادي، اما بالنسبه للكولاب بيبقى شكل مختلف خالص وتعبانين فيها. يعني طبعا النايكي اير مش جامب مان، محدش عايز الجامب مان خالص، بس هي النايكي اير شويه مختلفه، جايه ستيتش،
فمتخيطه مش طالعه بارزه زي الرابر اللي بتبقى موجوده في العادي او الريكو العاديه دلوقتي حالا. ده الفرق ما بين الاثنين، دي بتبقى موجوده في الرابر العادي بس دي هنا متخيطه من هنا من فوق. اوكي دي الجلد من جوه والجنس متخيط عليه، بس هي جنس بس من جوه جلد برضو نفس الكلام شبه دي. جايه ديستريست الشوز، هتلاقي عامل زي الجينز متقطع من هنا. طبعا انت ممكن تعمل ديتيلز جامده لو حابب تقطع الدينام اللي موجود في كل الشوز من هنا، تقدر تعمل الحركه دي طبعا من غير اي حاجه. اما بالنسبه للانسول اللي جاي معاه، فطبعا الانسول ده ما بيبانش، فبس احنا كسنيكر هيد بنهتم بيه جدا. ده الجوردن 3 والليفايز اللي جاي مع الشوز. طبعا العادي ما بيبقاش كده خالص، بيبقى مثلا اسود والنايكي اير هنا ابيض، ما فيش اي حاجه. بس هنا طبعا بيقول لك عليه اللوجو بتاع ليفايز، وليفايز مكتوبه هنا، وكل الحاجات اللي مكتوبه في ليفايز طبعا لما تشتري بنطلون فايز بتبقى كل الحاجات دي موجوده هنا، فده تاتش حلو جدا. بالنسبه للسعر للجوردن 3 ليفايز كولابوريشن، تقدر تجيبه ارخص بكتير من الريتيل. هو كان نازل ب $230 بس مع الديسكاونت بقى ب $140. تقدر تجيبه ديسكاونت تقريبا في كل الاماكن اللي انت بتشتري منها السنيكر، سواء كان فوت لوكر او اي مكان بتشتري منه سنيكر. طبعا انت لو بتشتري من دوله تانية فانت بتعمل الماث وبتقدر تحسب هو هيكلفك كام بالعمله اللي انت بتشتريه بيها. ف $140 انا شايف ان هم بجد سعر حلو جدا على الشوز ده. تعال بقى نحط على اوتفيت عادي جدا. انا مقرر ان انا البس كله اسود الصراحه، يعني كله اسود، فعشان كده انا هستخدم الرباط الابيض اللي هنا، فعشان ايه يعمل اختلاف شويه، فانا هستخدم الرباط الابيض. الاسود هستخدمه، اما بالنسبه للاحمر مش عارف الصراحه، ممكن يبقى ليه استخدام. وتعال نشوف شكله عامل ازاي في الرجل.